اليوم اذا ما شفت شيء يطلعك من الاسلام، شوف له هذا المقطع وكمله لحد الاخير. جلال حسن، حارس المرمى. حلو. المدافعين لاعب زيد تحسين ومناف. جهة اليمين العب شيركو. جهة اليسار العب دوسكي. حلو. بالوسط امجد عطوان ولاعب امير العماري وكيفن يعقوب. في الوسط. في الوسط. حلو. العب انا. هسه العالم كلها اكيد يعني. والمنتخب أنا تأهل استنى. لكاس العالم، ألعب يطلع على لك جاسم ابراهيم بايش ولاعب أمين. يلوصلك الوضعية لوص يخليك تعيش من مهاجمين رحمه ألعب اثنين الله. راس حربة. هسه انت اثنين. بيكون راح مهند يستدعونك علي لكاس جلال العالم. حسن. هسه انت حسن. اكام هاشم حلو. وين وديته؟ يلبسك المدافعين مدرسات ألعب، مثلا يوسف الامين، منتظر زيد ماجد، تحسين. كثير من اللاعبين المحترفين وين وديتهم؟ ومناف. ولا قلت لك وين المشكلة؟ جهة اليمين اللي ألعب يلعبون شيركو. بارضيه الملعب 11 جهة لاعب، اليسار هو شو ألعب مسوي؟ دوسكي. مسوي 12 لاعب. حلو. اي يابا. بالوسط أمجد عطوان. ولك عمي تقعد واسكت، ولاعب بطل أمير هاي سوالفك العماري بطلها. وكيفن يعقوب. ايش هالثقه في بالنفس الوسط. عمي؟ ماكو يشتركع، لا هو ملعب نفسه اساسي. العب انا العب نفسي. هم زين انت أكيد مو يعني. مدرب، مدرب أنا استنى. ما شو اسوي الطرقعه.